يلا ماما، مسلسلتي راح تبدي. مسلسلتك شنو؟ ديري على رامز راح يبدي. رجاء لا تدوخني، التاج راح تبدي وانا متابعتك. انت صار ابد ما تحترمين هالايام، قلت لك برنامج راح يبدي، شنو ما تسمعين؟ هيك احسن لك من زعلة امي، ها ارتاحي. عايش عليه هو بيدك ريموت. احنا نريد نخطبك. الله لا يطيك شذا، من يوم ما شفتك وقلت هاي حيه مسمومة. ليش هيك يوم؟ ليش مو انا بنتك؟ ولا تعوف انس وهو خو بهذا الوضع. هذا مشيت الحية بسوالفها. والله يا مالي ما لي علاقة، هذا كله من ورا الدار. ها وين قاتل؟ تعال تعال، مو قلت لك شاشتي كبيرة والكفك. اشو دا تتعثرين وتوفيق دكتليبه هذا قدامك. ولد شاشتي مغوشه. دخذي لك هذا الباد 9 وشوفي دقه الشاشة المحترمة. تمدح بليالي تكون محترمه. يوم الله اني هم محترمه. 8 سبيكراتهم توفيق وحجمه مثالي، احسن من جهازك الخايس. تقول عليك خايس. اريد كيلو بقلاوه وهذا باد 9. صار. تستاهلوا توفيق خطيه.